زين. رجلها قال اني مطلقه، ليش ما تتزوج؟ ليش واحد ياخذها غريب؟ خوش. جاني هنا للكباح بالتوك توك، اخذني للشقه يمه، من الشقة رحنا للكاظم. زين. اشتريت له محبس وحاقه وتراجي، وكلف 2.25 مليون. رجل اخذ من عندي 500,000. ما شنو؟ قال لي ما احطيك مرتي تتزوجها، انا مطلقه. طلقها رسمي زين هو لو؟ إيه، قال لي انا مطلقه، بس من رحنا يم السيد قطع علينا مهر، قال له الا تجيبين ورقة مال الطلاق اصدق العقد. المفروض. هسه تزوجتها بس العقد ما مصدق. قال له تجيبين الورقة مال الزواج. انت زوجتها لو بعدك؟ تزوجتها من السيد. زين، وشلون وبعدين؟ بعدين جينا للشقه، بنا دزت كباب، دي يجيب لنا كباب، هم راحوا طلعوا برا وانهزموا، ورا ربع ساعة خابروني قالوا ابني مسوي حادث حق سيارة، ظلت حوالي ساعتين ما جوي، ادق عليهم سووا لي حذر، بعدين طلعت من الشقة. هاي نصب احتيال. هي نصب احتيال. شو اخذوا منك؟ اخذوا من عندي صرفت حوالي 2,734,000. ويلي. صرفت عليهم.